Hello، شلونكم؟ طالعة اتعشى، قلت اشوفكم اللبسة. ما فدوة، شنو رايكم؟ فستان اني سويته طبعا كالعادة. اليوم هوا قوي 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 قوي. شعري هيجي لو نازل احلى. هذا طوق ترى. ها okay، شنو رايكم اشيل شعري هيجي؟ ساعة اشيل ساعة انزله، ما دا اعرف. تخيلوا بس اني صار لي شهر ما ماكله صمون. جوعانة جوعانة. راح اكل صمون اليوم، اليوم راح اكل خبز، اليوم عندي يوم حافل. كيفك عفراقي إذا بعدك مثلي بتشتاقي، خلينا بهالعمر الباقي مع بعض نكون. وأنا بعدك على بالي لو كنت أنا صدقني بتشوفي شو وضع الحالي، مشتاق بجنون. وسايب قناة الأم عمي الملكون، وسايب قناة البابا من قده، والفرق بينا كبير. الشغلة شغلانتي وسايبها أنا لوحدي، الشغلة شغلانتي وسايبها أنا لوحدي، ولا حد فيكو قدي، انتوا معايا الفرافير. يا ابني انا في الشغلة دي عمالة لحد ما يظهر ويبلغك، اللي يتحداني يجي من ثلاث وتشهد على كده بقى كل بس. احنا بشوات ولاد بشوات، احنا جدعان ولاد جدعان. رجل ومعيدة، رجل ومعيدة، الله يحمي رجولة واهلك بزعولة، نبغى الهلهولة ما بيهم لولة، والعقول رجولة، يا رجولة يا رجولة. انا ببعدك مش انا يا عمري يا روحي، انا تحرم روحي بيوم بغيرك استنى. قولوا غشينا انا غشينا. كده تمام. هنساك وأعيش وهو حبنا خلاص مفيش. شفتها تمشي على البير بدي تقمش عصابي، شفتها تمشي على البير بدي تقمش عصابي. على ولاد صح. يبغى ناخذها واطير على بلاد عراقية.